نكرم ضيفنا ابو عبد الله. احنا نحب نكرم ضيفنا. حقت ابو عبد الله لازم اكفر عنها لابو. يا سلام. اي والله. طيب تفضل يا ابو. حقت ابو محمد عاد يقول. الله يسعدك. يقول تضحك. طلع طلع في الشاشه طلع. اطلع ابو عبد العزيز؟ طلع عشان يفصلونا. مخرج مخرج. عشان يفصلونا. ترى ممنوع الطلوع. سلم ابو فيصل. تضحك القلب. اسلم. قلت عيونها لاحت فرلوله زفها للقلب عيديه. عيديه. الورده اللي برضان الحشا فاحت حوريه الوصف فوق الوصف حوريه. حوريه لا. قلبي يسافر لها من وين ما راحت هواوي وضاع في سحر الهواويه. الهواويه. جت تفتر الصمت بعيون الهوى وباحت اثر الغلا عندها قد الغلا فيه. طاحت على قلبي قطرات الندى طاحت. طاحت. وطاحت على قلبي قطرات الندى طاحت والروح قامت ترشف طارية الجية صاحت دروبي لها ودروبها صاحت واللهفة اللي تبارينا خيالية واحترت في فرصة تاحت ولا تاحت شلون شيل العطش من راحة يدي ويوم أقبلت والحواجز كلها انزاحت مثل حياوي وهي مثلي حياوية. يا سلام يا سلام. في هذا حقت أبو عبد الله نبي الكفارة. كفارة ولوها ثقيلة شوية. ها ثقيلة القاع. يا سلام أنا نحب الشيء ثقيل الدسم. يقول على غفلة قطع سيف المسافة من حياتك عام وتشعل شمعة الحفلة وتطفي شمعة الحفلة. الحفلة. تبعثرك الدروب الواهية في زحمة الأيام ولا تدري تماهل والعمر يمشي على مهلة تناهبك السنين ودفتر أيامك يجي قدام تغانم جد عمرك لا يروح بسالفة هزلة. يا ابن آدم يخدرك الزمان بنشوة الأحلام ولا تغفل ترى طبع الزمن ياقف على غفلة ولا تاطى مسافات العيون بشهوة الأقدام ترى عنتر يخون الصمت لو ما خانته عبلة ولا تاطى مسافات العيون بشهوة الأقدام ترى عنتر يخون الصمت لو ما خانته عبلة ظلام الذل لا يعطى جفونك والحياة آلام ولا تنهان شب الطيب في وجه الردى وهلة حياتك لا غدت صفحة غموض ومستحيل أرقام إلى سهلتها صعبة وإلى صعبتها سهلة سهلة عن شموس الزمان بنلك في صحرى الحياة خيام. يا سلام. ولا تنسى فرات الوقت العيون الظمى ودجلة تحزن بالشداي تخلها لك بالشديد أحزام وبوقت ما يفيد اللي زهصل الطيب طيب أصله. يا سلام. ترى اللي ما ترك له في مشاوير الحياة إزحام يروح وما يجي له من على راس العلم شعله وإذا غنت لك الدنيا نهار وطير حظك حام على رحلة عمر فغنم ترى كل العمر رحلة وإذا غنت لك الدنيا نهار وطير حظك حام على رحلة عمر فغنم ترى كل العمر رحلة هي الدنيا كم تحشم ذليل وكم تذل حشام ويا كم بعثرت شملا دمي لملمت شملة تتوه أقدام في ليلة الطريق وتستنير أقدام يعيش الجاهل بعلمه ويفنى الجاهل بعلمه يعيش الجاهل بعلمه ويفنى العالم بجهله. يا سلام. فيها شوي بيض الله وجهك ورحم الله والديك. هنا تبرع من الأخت أم خالد الغبيوي من القصيم.